شكون شبهك؟ هي اسم على اسمك، عندها بنت خالة ديما تعمل سواديك ولا نين هكا ييس اللي يقتل. هي مزيانة زين، اسم على اسمك. هاي شوشة. Alors, à l'occasion de la Saint-Valentin, je vous souhaite une très belle journée, quoique la Saint-Valentin pour moi, ça doit être حاجة tous les jours. Mais comme je l'ai dit auparavant, الحقيقة c'est une occasion باش العباد تتسامح، باش العباد تقول نحبك لبعضها، باش العباد معناها لي كونفلي اللي ما بيناتهم ينقص. باش نحكي شوية سي نحكي شوية هكا على des expériences personnelles اللي صاروا لي في حياتي هكا منا نحكي بشوية. Donc j'ai eu pas mal de relations dans ma vie اللي الحقيقة كانوا يعني أنا نعاشر منها نعاشر اللي j'ai eu des relations importantes vous voyez اللي بالوقت تعلمت منها برشا حاجات. دونك حاجة الضحك اللي وليت كي نراك لي ستاتيو sur فيسبوك و sur انستغرام كي يتعاركوا يوليو يحطوا لي ستاتيو ولا قدر شنيا والقلب الضعيف والانسان الباهي ديما يصير الخايب وبلا بلا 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 que je déteste d'ailleurs. Bon, je respecte mais je n'aime pas trop. علاش علمتني الحياة ديما علمتهم الحياة en fait. Même à 40 ans علمتهم الحياة. Bon, مش معناها je sais pas comment vous dire. Moi je suis pas معناها مانيش صعيبة mais je suis romantique mais que le romantisme اللي ولا responsable مش كل الرومانتيزم اللي عرفت نتاع ولاد صغار. يعني كان في قبله محلي في 15 16 20 على ليميت 25 ماكسيموم. مي بعد واحد افيك لاج معناها il doit être mature et responsable حتى في حب ولا. D'abord je n'aime pas les personnes qui se plaignent toujours عمل لي وقد لي وكل شيء. لازم تعرفوا اللي كل واحد responsable على الشوا نتاعو. معناها si quelqu'un me quitte ok bye bye ciao ciao. Bien évidemment je suis le genre de personne اللي très sensible راهو ونتقلق وكل مي ونحاول اني نفهم الشخص هذاك كان صار ما بيناتنا بيان سور مشكله معناها ولكن انا غلطت في حقه ولا مي سينو ça reste intime, ça reste entre nous, ça reste حاجه عشناها انا وياه. ça doit pas être médiatisé par exemple vous voyez. يعني les intimités ما بين كوبل لازم يقعدوا ما بين كوبل. هذه سي une petite parenthèse اللي حديتها خاطر نراهم ساعات تيك توك لي ستاتيو نتاعهم نتاع درش عمال تفهم حسيت اللي هما متعاركين من الاخر. دونك نو فيت با سا نو فيت بلو سا. خاطر دايوغ لو كونجوان نتاعكم راهو يفد من حاجه سورتو بنات خاطر يعملوها يضحك يولي يديتيست سا. هاو كتبت ستاتيو شنيا تلمح له نو لي زوم نيم با سا الحقيقه. دونك سوي ريسبونسابل شويه في الحب نتاعكم و الحب بالنسبه لي انا بالعمر ولا ما عادش نفس يعني يمكن توا بالعمر ولا صعيب انك تلقى لو بارتنير دي فريمون قلبك يحل وقلبك يدق وذاك كي تغزله tu as envie de le voir tous les jours, tu as envie باش تعنقو, tu as envie باش تبوسو, tu as envie d'être avec lui. يعني c'est pas aussi évident. يمكن واحنا صغار يمكن كنا on accepte طفل ولا طفلة يعني لو كونجوان كانت حاجة عادية وكانت حاجة accessible مش accessible مي اوكي. من بعد بالعمر كي تولي معناها هكا تكبر avec plus d'expérience تولي صعيب على الاخر في لي شوا نتاعك ومش في ساعه انك تتعلق ومش في ساعه ان bien évidemment les critères يتبدلوا بالوقت. يعني ما نعرفش انا راه من روحي يعني فما برشا عباد اللي لي فما برشا تلقى عمرها 40 ولا 45 ولا وتي ما فهمتش
je comprends pas بالحق ما نفهمش. Je ne peux pas comprendre. ما تنجموش تقنعوني. Tu as eu assez d'expérience dans ta vie et tu es encore fragile. Comment ça se fait؟ لازم règle numéro 1 لازم تحب روحك ولازم تعرف روحك شنو تحب ولازم تعرف لي تارجت نتاعك ولازم تعرف لي زوبجيكتيف نتاعك. هي نفس الحكايه انا قلتها بالفرنسي حبيت نوريكم نقرا انجلي. بريف لازم تعرف شنو انت تحب والشخص هذاك انت شنو تحب منه. لازم تراي روحك اسكو دون 5 ans دون 10 ans دون 20 ans اسمك تنجم تكون معاه والا لي ما ضيعوش وقتكم. انا ننصحكم نصيحه ما تضيعوش وقتكم. عيشوا اللحظه وي عيشوا افيك لا بون بيرسون اللي نجم تضيف لكم حاجه تنجم تضيف لكم معلومه تنجم تضيف لكم بوش للي بروجي نتاعكم تنجم نضيف لكم ضحكه يعني تبدا قعدتها اغريابل مش قاعده مع طفل يعني باكي فيها صباح وليل لانه سبب عامل فيها راجل هو il prend aucune responsabilité. non ما تقعدوش مع راجل لا حتى مع طفله زاده تبدا نيجاتيف واخلاقها فاسده. نو ناين او موان فيها حاجات اللي تنجم تعيشوا اللحظه فريمون تعيشوا تقول انا باش نكمل مع مستقبلي مي توا عندي عمر معين نجم نعيش في حياتي فوي. ومن بعد كي توصل تقرب السن اللي هو تحس روحك ما تشوفيره ما فيوش عمر معناها تقول انا توا جو شيرش اون بيرسون اللي باش نكمل مع حياتي والا اللي تكون سيريوز. حتى تنجم ما تكملش مع حياتك مي او موان اللي سيريوز معناها مش قاعده تلعب. نجم بعد الله مع المكتوب مي او موان tu te poses la question تقول اسكو انا نجم نكمل حياتي معاها والا لا. شنو هما الكريتير؟ تعمل ورقه الستيل وتعمل ورقه وتقولوا انا شنو هي الحاجات الباهيه شنو هي الحاجات الخايبه في هذا الكل. ما تنساوش باش تحبوا سورتو فو بارون فو بروش لي زامي اللي عندكم فريمون عشره معاهم وحب كبير. دونك بالحق اسيي باش تحبوا رواحكم. اول حاجه ça c'est très important. ça c'est la règle numéro 1 باش نجم تحب la bonne personne باش نجم تكون entouré باللي bonnes personnes باش نجم تقدم في حياتك باش نجم توصل اللي تحب عليه. دونك ça c'est très important. ان هوني je veux dire aux personnes اللي انا نحبهم على الاخر اللي هما امي اللي هما اختي اللي هما صحابي برشا صحابي بشرى اسماء امل عزيز ايزر بيان ايفيدامون درة سمر العباد اللي نحبهم قيس عماد العباد هذوما تو جايين خاطر عشت معهم برشا حاجات باهين ونحبهم على الاخر. ليليا ليلى ربيب بيان ايفيدامون كي دوتر ستانتنقل يا سي رحمه وفارس زاده كيف من اعز صحابي معناها. فما سلموتي اليوم عيد ميلادها اليوم تجا تنقلها نحبك معناها عيد ميلادها بس هكايا كلها حب. كي دوتر بيان سور عندي صحاب العبيد كلهم صحابي عبيد نعرفهمش. عندي مالك طاهر سام ذوما عبيد في حياتي دي بيلي معني في حياتي بالحق نحبهم نموت عليهم معني. كي دوتر برشا مي من اهم العبيد في حياتي ومن احلى العبيد في حياتي ومن اطيب العبيد في حياتي واللي بالحق تعطيني من غير ما تستنى مني واللي قلبها كبير واللي عاونتني برشا في كل شيء معناها اللي هي مريم زبيدي اللي هي معناها لا بروبريتير نتاع شيما غريف. انا نشوفها مماتي ونقولها مماتي ننسى الحب اللي هو شريف بالحق علاقتي بيه elle est un peu trop spéciale يعني c'est pas un simple photographe اللي qui me prend en photo لي فما سينرجي ما بيناتنا وفما برشا حب بيناتنا يعني انا نحسه من اقرب الناس ليا حتى كان ما راهوش ديما معناها ومن موت عليه سي حاجه مني معناها.